اشغال دايما يا ابا. علينا وعليه. يلا خير. يلا رجاله. الغشم مفيش اسهل منه. واحد غيري كان سمع عليك وحللك ودكها لك في رقبتك. بس انا هتك على العقل وارص معاك كلمتين. انت معدنك نضيف يا عادل مش زيهم. سيبك من النار اللي بينا وخليك في حالك. ابعد عن الحرام قبل ما يبلعك. انت بتغفل عادل طبعا جاتوبة وبتنامه في الدورة وجاي دلوقتي تبيع لي نصيحة. انا لا بايع ولا شاري. انا يا دوب جاي اصفي حسابات وماشي. ما تلزمنيش دنيتكو دي. اللي بيني وبينك حساب يا توبة. لا تصفيه لا صفيه. ولو قلبك ميت اتبحني. ولو ذكر بجد حليني حليني. اديني حليتك يا عادل. ماليش غرض اقتلك وحني ايدي بدم حد تاني غير اللي حرقوا قلبي. حليتك بس انت هتفضل مربوط عشان دماغك مجنزرة على الوساخة زمان. وقبل ما تعمل عملتك السودة كان في بينا صحبة ومجال. بس ظهر ان الايام الحلوة غرقت والنار اللي في قلبك بتقيد وتنسيك مين توبة. عايز تعمل فيا ايه تاني عادل اكتر من اللي عملته الايام؟ لو كنت عايز تكتفني تعالى. ولو عايز فلوس خد فلوس. خد فلوس وامشي عادل. ابعد عن طريقي. عشان لو جيت على سكتي تاني مش هرحمك.